السلام عليكم. اليوم غادي نتحدثوا على مدينة فاس. فاس فيها واحد ثلاثة ديال الحومات اللي أغلبية ديال فاسا كيغلطوا فيهم، ما عارفينش المغزى ديالهم. الأولى هي السفارين، واحد البلاصة حدا القرويين بالضبط، مجانبة مع القرويين، سميتها مدرسة السفارين، وتما كانوا كيتباعوا الكتب الكبار، يعني الأسفار. سمات بالسفارين لأن كانوا كيبيعوا فيها الكتوبة. من الزهر ديك المحل هذاك حداه شي وحدين كيصوبوا 12 كبار ديال صوفر. الناس كيدوزوا ما كيقولوا السفارين، ما في بلاصة يقول لك السفارين كيقول لك الصفارين، وهي في الحقيقة السفارين يعني البلاصة اللي كيتباعوا فيها الكتب. البلاصة الثانية هي واحد الحي كنعيطوا ليه لافياط. هاد لافياط هذا فاش جات فرنسا دخلت، كانت المدينة القديمة وجات فرنسا صوبت المدينة الجديدة، إذن صوبت مدينة جديدة وهي صغيرة. إذن la ville سميتها la ville، مدينة سميتها la ville بالفرنساوية، ولكن مدينة صغيرة سميتها la Villette. حنا ما كنعرفوش نقولوا la Villette، كنقولوا لافياط، داك في كنقولوها بالفا. هذه الثانية. وكاين واحد الحومة أخرى سميتها باب الغول، حدا الكلية ظهر المهرز. هاد الباب الغول منين جات السمية ديالها؟ الرئيس السيد اللي كان مكلف في فرنسا الجنرال دوغول كان بنى واحد الباب تمايا، وداك الباب تسمى باب دوغول، مع هو مفورمي وصحيح كيسحابنا باب الغول، وتقلبت السمية ديال دوغول الغول. السلام عليكم.